السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي خلق كل شيء زوجين وفطرهما على سجيتين على حدتين ليتقوى بعضهم من بعض في عبادة خالق الكونين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الثقلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الثقلين، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله إمام القبلتين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه في الدارين. أما بعد، فيا معشر الإخوان، اعلموا أن الله تعالى جعل من وظائف حياة الرجال رفع المؤنة عن الأهل والإنفاق على العيال، وجعل من وظائف حياة المرأة تسكين قلوب الرجال وتوليد أولادهم وتربية أطفالهم وحفظ متاعهم في بيوتهم وانصرام حوائج البيوت لهم واختصاص ذواتهن بالعصمة والعفة لأزواجهن. وقد قال عليه الصلاة والسلام: المرأة عورة فإذا خرجت استشرفها الشيطان. وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها قالت: كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده ميمونة رضي الله تعالى عنها، فأقبل ابن أم مكتوم رضي الله تعالى عنه، وذلك بعد أن أمرنا بالحجاب، فدخل علينا فقال: احتجبا منه. فقلنا: يا رسول الله، أليس هو أعمى لا يبصرنا ولا يعرفنا؟ قال: أفعمياوان أنتما لستما تبصرانه؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، والحمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين بالإمام العادل ذي القوة القاهرة والسلطة الظاهرة على الكفرة الباغية، واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر. मुसाहिब नंबर